شو هاد؟ أهلين حبيبي، تكي يا قلبي وبيكون الغدا جاهز عندك. عدي، ما بدي اتغدى، في كلمتين خفاف نضاف بدي حاكيك اياهم، اسمعيهم منيح وبعدين بنشوف شو بدنا نعمل. شبك سعيد؟ شو صاير معك؟ طلعت على بيت أهلك ما فيك شي، فهمني شو القصة؟ والله القصة يا بعدي انه انا وراجع بالتاكسي عدت هيك عم عيد حساباتي، فلقيت انه انا الامور كلها مو ظابطة معي، انا ظالم حالي معك ولازم اتجوز جوازة تانية، واوعك تكوني مفكرتيني مثل هذا الطرطور زين رفيقي يلي تجوز من 3 اشهر وقاعد هيك مثل الطرطور ما بيسترجي يرفع راسه ناح مرته. لا، انا غير، وقررت اعيد حساباتي واتزوج عليك. طلعت ظالم حالك معي يا بعدي؟ ايه لا، انت اكيد طاقق مخك او صاير معك شي. لك انا مايا. وانا سعيد. بالله بالله شيليني من هذا الحكي الفاضي. ليكي الغرفة المشمسة تبعك بتسحبي لي اغراضك كلها منها وبتنقلي على الغرفة الحشوة يلي بالجنب الثاني، لانه بدها تيجي ضرتك باي وقت، ما بعرف مرتي الجديدة امتى بتصل مشان تلاقي غرفتها جديدة، وبمعيتك على طريقك عملي لها مسحة هيك وشوية تنظيف للغبرة. إيه لا ما حزرت، انا اللي قايمة ضب اغراضي وروح على بيت اهلي، وتبقى حضرتك تتهنى بجوازتك الثانية. العمى انا شو عملت؟ كأنه قسينا عليها شوي للمرأة. وليه؟ لو ملحقها قبل ما تروح. طولي بالك حبيبتي، وين رايحة؟ طولي بالك. رايحة على بيت أهلي. لك ليش بيت أهلك؟ طولي بالك لأشرح لك الموضوع. ما بدي. لك يا عمري الله يرضى عليكي، كبري عقلك، الموضوع كله مسحة. مسحة؟ من كل عقلك سعيد، هي مسحة جبت لي الفالج. وحياة عيونك مسحة، أنت مو كنتي بدك تعملي diet؟ ايه، فكنت قاعد عند امي عم قلها مرتي بدها تعمل diet، قال انا رح اعطيك طريقه وخليها تنحف باسبوع واحد بس، وعملنا معك هي القصه هيك، طبقتها انا وامي مشان انه انت تزعلي وتنحفي وكذا، والله مشانك عملنا القصه. يعني تقبرني هلا كل هي القصه من شاني؟ لك ايه من شانك، لكان من شاني، فلا تزعلي، هو الموضوع كله مسحه. تقبرني والله كنت حاسه انه انت ما بتتخلى عني. معقول يا عمري؟ لك عندي اياكي بالدنيا، حفيت لاخذتك، وين بدي اتخلى عنك؟ لك تقبر قلبي. بعيد الشر، ولا اثبت لك كلامي اكثر كمان، تعالي لدق لامي وسمعك باذنك انه الموضوع كله مسحه، تعي. والله هي بتحبك وبتموت عليك. وانا بحبها كمان. تقبريني، يقبرني القلب طيب. اسمعي، ان شاء الله معي هيك اول دغري رن. ها رن رن. شوفي. الو. ايه ماما كيفك؟ والله الحمد لله تقبرني، بعدني مشغول عندك، طمني شو صار معك؟ والله عملت مثل ما قلتي لي بالضبط، بس زعلت كثير. كيف يعني؟ يعني ماما ضبت شنطتها وبدها تروح، عم راضية ما عم ترد علي. ايه يلا منيح ارتحنا منها، ليك خالتك سماهر جادة بس بدها كلمة، هلا رح حاكي خالتك تقبرني وطلبها رسمي، وخلي مرتك هالحرباية تطق بقهرها. ماشي يا عمو ماشي، bye. شو سعيد؟ شو هاد؟ قلت لي مسحة يا سعيد؟ مسحة يا سعيد؟ طلعت سماهر وبنت خالتك وأبصر شو كمان. لك أنا، لك أنا اللي بحبك، لك أنا اللي تركت الدنيا كلها كرمالك، لك هيك تعمل فيني؟ سماهر، سماهر يا سعيد. مو مشكلة، ورقة طلاقي بكرة بدي إياها عن بيت أهلي، عم تفهم؟ حبيبتي طولي بالك، الله يصلحك ويهديك يا أمي على هيك عملة عملتيها. ولك ليش هيك تحكي ليش؟ الله يلعن أخت هيك مسحة.